بصراحة هيدي أول مرة بحب، بصراحة هيدي كذبة كل شاب بيقلي إني الأحلى والبنت اللي بيرتاحلها بيطلع كذاب وما بينحب. لا بس هو منه مثلن كلن، لا محالي جروحي من محلن وعيشني أحلى قصة حب. تركلي مطرح جوا القلب في نص القلب، القلب القلب القلب. بصراحة بطيبة قلبه مش موجود،